قيادة البعثة اليمنية تنظم رحلة ترفيهية للاعبي منتخب الناشئين بعد أيام متواصلة من التدريب. ويوم السبت الأحمر الصغير يواجه فيتنام وديا وتغيير توقيت مباراة اليمن وفيتنام، وآخر التحضيرات والاستعدادات للمنتخب الوطني اليمني للناشئين قبل مواجهة فيتنام، وموعد مباريات منتخب اليمن الأولمبي في بطولة غرب آسيا هنا في العراق، ومشاهدة جميع المباريات عبر الفيسبوك واليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو سنتحدث عن التوقيت الجديد لمباراة اليمن وفيتنام، ولمحة عن مدينة هو شي منه ورحلة المنتخب اليمني للناشئين الترفيهية في هذه المدينة، وموعد مباريات منتخب اليمن الأولمبي في بطولة غرب آسيا، وآخر الأخبار والتطورات بشأن الكرة اليمنية. لكن قبل أن نخوض في كل هذه التفاصيل حصريا وخاص للمتابعين من العراق، سجلوا حساب بموقع كانون بيت، وبعد تسجيل الحساب قم بتوثيق رقم الهاتف والإيميل واحصل على فرصة للفوز بجائزتك مجانا. وهذا هو رابط الموقع كما هو موضح أمامكم على الشاشة، وهو موجود أيضا في أول تعليق مثبت وفي شرح الفيديو. وحاليا الموقع يعمل فقط في العراق، ومستقبلا سيكون متاحا للإخوة في اليمن وخارج العراق أيضا. وللتذكير سننقل لكم مباريات بطولة غرب آسيا القادمة، وكذلك مباريات كأس آسيا للناشئين عبر قنواتنا وصفحاتنا، وروابطها كلها موجودة في أول تعليق مثبت وفي شرح هذا الفيديو. وكالعادة دعونا نريح قلوبنا ونعطر لساننا بالصلاة على من ولد يتيما وعاش كريما ومات عظيما، أن أشرق الكون بنوره ونبع الماء بين يديه، وحن إليه جذع الشجر وسبح في يده الشريف الحجر، وانشق له القمر، حبيبنا وقائدنا ونبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. نظمت قيادة بعثة المنتخب اليمني للناشئين عصر يوم الأربعاء رحلة ترفيهية للاعبي المنتخب اليمني للناشئين في مدينة هو شي منه الفيتنامية، وشملت زيارة المتحف الفيتنامي وجولة سياحية وسط مدينة هو شي منه أو مدينة سايغون كما تلقب بهذا الاسم، ومرسى نهر السايغون. مدينة هو شي منه هي أكبر مدن فيتنام، عرفت سابقا باسم سايغون، كانت قديما ميناء وعرفت باسم برينوكور قبل أن يضمها الفيتناميون في القرن السابع عشر. شكلت سايغون عاصمة المستعمرة الفرنسية السابقة كونشيشينا، وكذلك عاصمة فيتنام الجنوبية قبل الاتحاد بين عامي 54 و 75، وهي المركز التجاري في فيتنام وأكبر مدنها، وهي مكان تتجلى فيه آفاق قديمة جديدة مع تباين مذهل، تتجمع المعابد وسط ناطحات السحاب، ويلقي السكان المحليون قضبان الصيد المصنوعة من الخيزران على نهر سايغون الهادئ، وتشعر وكأنها مدينة من مدن أوروبا بعماراتها الاستعمارية الفرنسية الأنيقة وشوارعها الواسعة المحاطة بالأشجار وطقسها الرائع. وهذه بعض الصور من مدينة هو شي منه. هنا نشاهد نهر سايغون، هذا النهر الجميل وهذه المناظر الخلابة. بعد مشاهدة هذه الصور قررت أن أسافر مستقبلا لفيتنام أيضا، وشكرا لمنتخب اليمن للناشئين لأنهم جعلونا نتعرف أكثر على دولة فيتنام وهذا المتحف الخاص بهذه المدينة والكثير من الأماكن الجميلة في مدينة هو شي منه الفيتنامية. ويخوض المنتخب الوطني اليمني للناشئين يوم السبت المقبل في الساعة 1 ظهرا بتوقيت اليمن والسعودية والعراق مباراة تجريبية دولية أخيرة أمام المنتخب الفيتنامي، حيث تم تغيير وقت المباراة من الساعة 2 ظهرا إلى 1 ظهرا
وستكون المباراة على ملعب ثونغ نات بمدينة هو شي من الفيتنامية في آخر اختبار الأحمر الصغير ضمن معسكره الخارجي استعدادا لخوض النهائيات الآسيوية ومنتخب اليمن للناشئين في المجموعة الأولى التي تضم منتخبات اليمن وتايلاند وماليزيا ولاوس. واليوم الخميس سيعاود لاعبو المنتخب اليمني للناشئين تمارينهم ويتحضرون ويستعدون لخوض مباراة فيتنام وخوض البطولة الآسيوية في معسكرهم المقام حاليا في دولة فيتنام، المعسكر الأخير للمنتخب كما قلنا قبل خوض كأس آسيا للناشئين. واللاعبون في كل يوم يتدربون التمارين لرفع اللياقة البدنية والسيطرة على الكرة، والمدرب محمد حسن البعداني يحاول أن يخلق الانسجام بين اللاعبين، ومعنويات اللاعبين كانت عالية جدا خاصة بعد أن نظمت قيادة البعثة رحلة ترفيهية للاعبين جميعا من أجل الابتعاد عن أجواء التوتر والضغط الكبير. والمدرب محمد حسن البعداني يشرف على جميع اللاعبين ويهتم بكل صغيرة وكبيرة في هذا المعسكر الأخير وآخر مباراة للمنتخب اليمني للناشئين وآخر بروفة هي أمام منتخب فيتنام قبل الانتقال إلى تايلاند لخوض بطولة كأس آسيا للناشئين. وكما قلنا يستعد الأحمر اليمني الصغير لملاقاة المنتخب الفيتنامي يوم السبت القادم، وستقام المباراة في الساعة 1 ظهرا، وسأكون معكم في بث مباشر بحول الله لتغطية نتيجة هذا اللقاء المرتقب من خلال قناتي هذه الرئيسية على اليوتيوب، قناة المعلق لاوين هابيل الكردي. من ناحية أخرى منتخب اليمن الأولمبي سيخوض مباراة تجريبية رابعة له في معسكره الخارجي المقام حاليا في دولة مصر أمام المنتخب الإماراتي بتمام الساعة 7 من مساء اليوم الخميس باستاد 30 من يونيو بمدينة نصر بالقاهرة. وهذه المباراة ستكون بمثابة البروفة الأخيرة للجهاز الفني لتحديد وتأكيد خياراته، وذلك استعدادا للمشاركة في بطولة غرب آسيا المقبلة بالعراق، والتي تقام خلال الفترة من 12 وحتى 20 من هذا الشهر. ومنتخب اليمن الأولمبي في المجموعة الثالثة التي تضم منتخبي عمان ولبنان، وتقام مباريات هذه المجموعة في ملعب المدينة الرياضية الدولي بالعاصمة العراقية بغداد على النحو التالي: اليمن بمواجهة عمان باللقاء الأول له في يوم الأربعاء في 14 من هذا الشهر بساعة 9:30 ليلا، ويواجه منتخب لبنان في يوم الجمعة في 16 من هذا الشهر في الساعة 6:30 مساء. وسأنقل لكم كل مباريات هذه البطولة مباشرة عبر قناة اليوتيوب وصفحتي على الفيسبوك، والرابط موجود في أول تعليق مثبت وفي شرح هذا الفيديو. وللتذكير تم تغيير توقيت مباراة منتخب اليمن للناشئين أمام نظيره الفيتنامي من الساعة 2 ظهرا لتكون في الساعة 1 ظهرا، وسأكون معكم كما قلت لكم في بث مباشر من خلال قناتي هذه الرئيسية على اليوتيوب، وسأكون معكم لتغطية نتيجة اللقاء. نوافيكم بالنتيجة قدر المستطاع بحول الله، وسأنتظركم بإذن الله تعالى. وللتذكير أيضا إخوتي الأعزاء سأنقل لكم كل مباريات بطولة غرب آسيا كذلك بطولة كأس آسيا للناشئين من خلال القنوات والصفحات التي هي خاصة بنقل هذه المباريات، وروابط كل الصفحات والقنوات موجودة في أول تعليق مثبت وفي شرح هذا الفيديو. وإلى هنا وصلنا لنهاية هذه الحلقة. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعمنا بالاشتراك بقناتنا هذه الرئيسية المتواضعة على اليوتيوب، قناة المعلق لاوين هابيل الكردي، والإعجاب بهذا الفيديو لكي نستمر في تقديم آخر الأخبار لكم. وشكرا جزيلا لكم على المتابعة، وأتمنى لكم أوقاتا سعيدة، ودمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى اللقاء.